хочу лишь с тобой секунды до вечности. И назад хочу лишь с тобой в дальние дали с собой. И назад вот она, любовь залетая самой заветная. Ты единственная моя, моя заветная. Без тебя единственная жизнь. Без тебя травы клонятся, будто молятся. Я склоняюсь пред тобой, будто молятся. Я склоняюсь пред тобой. И не надо мне, и не надо мне, не надо мне судьбы другой. И не надо мне, не надо мне судьбы другой. أبلميد بيخبي أكسانا عن كل اللي بالفندق. فيودور وحرس الحدود بيحاصروا السفارة التركية، بس بيترو بيقنعهم إنهم يتراجعوا. فيودور بيستلم رسالة من مجهول بتطلب منه إنه يفتح الحدود مقابل سلامة مرته. أبلميد بيعرف زليخة وين متخبية وبيخليها توثق فيه وبينقلها لعند داريا. غولي خان بيجي على الفندق لحتى يدور على ماريسا، وآلتان بيساعدها لحتى تهرب منه. وقف! وقف عم لك! بابا شو يلي عم يصير؟ كل شيء تمام، الأمور بخير، لا تخافي أنتِ. شو القصة؟ شو عم يصير؟ بدنا نفتش. ما بحق لكم هالشي، أنا دبلوماسي وما بتقدروا تفتشوا العرباية. نحن في عنا أوامر. أنت بتعرف إنه هاي فضيحة دولية، ممكن اشتكي عليكم لحكومتكم وممكن توصل للسلطان. الأوامر صادرة من الحراس ولازم مستحيل. نفتش الكل. ما راح اسمح لكم تفتشوا أي شيء. خلص يا شباب خلوهم يمروا. شو عم بيصير؟ طمني أولغا، ما تقلقي، كل شيء تمام. انتوا لقيتوها؟ لا، رح نروح على المينا، الحقونا. تحرك. شو هذا يلي عم يصير هون؟ وين غولي خان؟ ليش ما اجى يستقبلنا؟ شبك ليش ساكت؟ للأسف ابن حضرتك ما رح يقدر يستقبل ضيوفك. معناها قلي شو اللي صاير؟ أنا بفضل يا بيك تشوف بعيونك. تفضل. بدي روح لعند زليخة هلأ. ايه ليش لا؟ يعني صدقتي اللي حكيت لك اياه؟ لا أنا نفسي ما بعرف، بس بدي أفهم كل شيء قبل ما أشوف غولي خان. بتساعديني أطلب إذن من أبي؟ غولي خان، ليش ريحة الغرفة مقرفة هيك؟ مشروب. غولي خان، غولي خان. فكرتك صرت رجال، شو بدي احكي لباشكورت وبنته؟ شو يلي لازم اقوله؟ نادي أبلميد. عنده شغل برا. شو هالشغل هاد؟ هلا اهم شي عنده غولي خان. خليه يجي لعندي فورا بس يرجع، وافتح كل الشبابيك وما تدخل حدا لهون. حاضر يا بيك.
المرة الجاية في إلك قدهم. بدنا خدمة تحرز. يا أهلا يا أهلا يا أهلا يا أهلا. أهلا. ها، انبسطت إني شفتك، ما توقعت تكون من محبين المطبخ الشرقي. إيه، أنا كنت مفكر يا أبلميد إنه نحن شركاء. طبعا نحن شركاء. ليش هيك عم تحكي؟ بس يلي شايفه في شي براني وبظروف، وأنا ما عم يطلع لي شي غير الفتافيت. اسمع يا شريك، هي مو مثل ما لك مفكر. هالظرف هاد كتير تعبت مشانه. بدي أقول لك معلومة. قول. بعرف شو شغلك، وبعرف كمان سلاح السوار مين بيجيبه. كيف عرفت؟ العصفورة هي اللي خبرتني هالقصة. قلي شو المطلوب؟ مو كتير، بس نصهم. بعطيك 10%. رح يشغلوك أحلى شغل. قبل 100 شبك، لا تعاندني. ولا بدك ياني حط هاي الورقة على طاولة مصطفى؟ أنا بعرف منيح شو اسم عصفورتك. الحق علي أنا، رح زدتها بالشارع. هي ما لها علاقة بنوب، أنا يلي أخدتها، هي ما بتعرف بالموضوع. ماشي، غطي عليها لقلك غطي. هات الرسالة، ما رح أذيها. ساوي فيها شو ما بدك، ما بتهمني. ليك وهلأ نحن اتفقنا بدي 50%. مو كأنك عم تطير وتعلي يا شريك. انتبه منيح على جناحاتك. جناحاتي مو شغلتك، هي ورقتك. وهلأ عن إذنك. فوتي. زليخة، زليخة افتحي، هي أنا. زليخة. غريب، شو هاد؟ في شي صاير معها؟ كنت حاسة من الأول. عيقول السكين كله دم، شوفي. برافو يا أولغا، هي المسرحية كتير قديمة. عيقول سامحيني، اسمعي شو بدي انتي أقول. كذابة، أنا ما عاد بدي شوفك، بعدي عني. عيقول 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 استني شوي. مرحبا يا بيك، من بعد إذنك طلبك تنفذ، لهيك هلأ حاسبني لو سمحت. خود هدول. ماشي يسلموا. تقدر تعمل شغلة تانية؟
إذا فيها مصاري معلوم. الحارسة اللي خطفناها اللي موجودة بالفندق بتروح بالليل وبتقول إنك من طرفي. ايه بدي منك تاخدها على الضيعة وترميها بشي مكان قريب. هالشغلة مو سهلة ولحالي ما بقدر. خد معك حدا يساعدك. اسمعني، لازم تخبي هي بأوعية بس بدون ما تبين. ولا تقتلوها، خلوها عايشة. ماشي، عن إذنك. شو صار؟ طلب مني آخذ الحارسة اللي خطفناها وديها على الضيعة وأعطاني هالظرف. هاد للحراس. مو مشكلة، بتعمل مثل ما أمرك. هدول أصلاً كتار كتير على الحراس. خود امسك. رح تاخذهم كلهم؟ أعطيني. أجاري وينه؟ خلي تركي يدفع لك ولا تشتغل من ورا ظهري مرة تانية. يلا انقلع. يلا روح من هون لشوف. أهلا وسهلا. بكفي لحد هون وبس. ليش بشو غلطت هي المرة؟ تسألي كمان أنا ليش بعتك لعنده؟ مو لتتجسسي عليه؟ بس بس انت اتفقتي معه ضدي ما؟ شو عم تحكي؟ أنا ما عم أفهم شو القصة، فهمني. هو بنفسه حكالي كل شي صار معكن. استغلك بس ما عاد بحاجتك بعد هلأ. طلعتي غدارة حقيرة. الحق علي. قال شفقت عليكن، دفعت لكم ديونكن. وعدك انه يسفرك لبرا ولا وعدك هو ما يتزوجك؟ وعدني بشو بأي وعدك؟ شي. شو هذا اللي لو عم كنا تقوله؟ هلا بتركيا انا كنت قتلتك وخلصت من وسخك. معك نص ساعة بس لحتى تنقلعي برات المكتب. تفضل. ست أولغا، شو هالمفاجأة؟ شو إمتى رجعتي من تركيا؟ ما صار لي زمان هون. لوحدك ولا مع مصطفى؟ نحن ليش واقفين بالممر؟ طب تفضلي خلينا نفوت لجوا ونشرب شاي مع بعضنا وبتخبريني عن تركيا المشهورة. أنا بحب اسمعك. أنا ما جيت حتى أشرب شاي معك. أنا جيت لأنه زليخة اختفت. شو قلتي؟ زليخة اختفت؟ شو رأيك ما تمثل علي وتعمل حالك متفاجئ؟ متأكدة إنه إلك علاقة باختفائها. ممكن أسألك سؤال؟ كيف استنتجتي هالشي؟ لأنك كنت بتعرف وين عايشة. إيه بس ما كنت بعرف لحالي. صح، بس مصدقتهم كلهم إلا أنت. على كل شكرا، بس أنا ساعدتها بدون أي مقابل. إيه مزبوط هالشي، ساعدتها كرم أخلاق. إيه شي أكيد، بهالحالة خصوصاً أنا ساعدت بس بسبب الشفقة الإنسانية من غير ما أطلب شي منها بالمقابل. وين زليخة؟ وإلا رح روح بكرة على الشرطة وأحكي لهم كل شي بعرفه عنك. أو مو بس هيك، ورح فرجيهم هالدليل. وشو هاد؟ هاي السكين كانت موجودة بغرفة زليخة؟ ايه. بعتقد إني بعرف مين اللي ساوى هالشي. أنا كمان بهمني إني لاقيها. شوفي أولغا، أعطيني 24 ساعة بس لحتى أتأكد من يلي شاكك فيه. معك لبكرة بس. ماشي يا ستي، وبعدين فيك تروحي على الشرطة وتحكي لهم يلي بدك إياه. ومو بس هذا اللي رح أعمله، رح خبره لمصطفى. ماشي؟ ما بدي ضيع الوقت، رح أروح فوراً. شو عم بيصير؟
ليديا خانم البريد وصل. ليديا خانم؟ يا بيك منيح اللي لقيتك. تعال معي. شوفي هنيك. كنت جاي بالبريد ودخلت على مكتب ليديا خانم ولقيتها. يا بيك يا بيك. إيفان؟ شلون اجيت؟ أنا أجيت لهون مع مصطفى بيك وباشكورت بيك وبنته والست أولغا. أنا بدي أطلب منك عرباية مسكرة لروح شوف عيلتي. أنا هربان وعم أقول بلا ما حدا يشوفني وتصير قصة ما في إلا أي داعي. وخود بنتك، أنا قلعتها. أخدها؟ من وين؟ هنيك بالمكتب. أها. وين المكتب؟ هي بعدين بنمسح الدم، المهم هلا انه نشيلها من هون. ادخل. مصطفى بيك قبل 100 بيك اجا. خليه يفوت فورا. ما تواخذني يا بيك، مصطفى بيك ما حدا خبرني إنه حضرتك جاي. كيف الأمور بالسفارة؟ الأمور كلها ماشية طبيعي، ما في شي مهم وما صار أي اضطرابات مهمة عنا هون. ماشي بشكل طبيعي؟ حرس الحدود يلي واقفين على باب سفارتي تعتبره أمر طبيعي؟ بدهم يفتشوني وكأني عامل شي وبتقول ما في شي مهم؟ هذا رأيك بالموضوع؟ وابني إله كم يوم ما طلع من غرفته وهو عم يشرب، هذا كمان عادي؟ ما بتسمي يلي عم يصير هون اضطرابات؟ لكن شو يلي لازم يصير برأيك؟ طوفان، هزة أرضية، جريمة قتل، انفجار، ولا شو؟ إذا كانت أمور شغلك منيحة ونجحت بالتجارة، هذا ما بيعني إنك تهمل واجباتك هون بالخدمة. سامحني يا مصطفى بيك، ما كنت بعرف لأنه الصبح جنب السفارة ما كان في أي حرس، بس أنا رح أشوف وطالب بعقاب المسؤولين عن يلي صار تجاه حضرتكم. شو صاير مع قولي خان؟ بخصوص ابنكم مزبوط، أنا بعترف بتقصيري وإنه الحق علي. من زمان كان لازم أحكي، وكان لازم خبر حضرتكم بكل شي كان يصير بغيابك. وليش ما خبرتني؟ شو يلي منعك؟ قولي خان بيك هددني إنه يطردني. شو؟ عند مين عم تخدم؟ عند قولي خان ولا عندي؟ مين هو السفير؟ اللي حضرتك مصطفى بيك. لكن شو المبرر أن يكون آخر من يعلم باللي عم يصير هون بالسفارة؟ وليش ما في عندي علم باللي عم بيصير مع ابني؟ يلا تعال، ما في حدا. خلينا نستعجل يلا. لا تروح من هون، على الباب اللي وراني بيكون أحسن. يلا استنى كأنه في حدا جاي. نزلها هلأ بيفكرونا أنه نحن اللي قتلناها. ساعدني لحتى أطلع. على مهلك شوي على مهلك. قوم خلينا نروح. لو سمحت، أول مرة بيجي على هالمكان وحاسس إني ضايع. السيد أبلميد أمرني إني آخذ بنتي بس ما عم أعرف وين لاقيها. ومين بتكون بنت حضرتك؟ ليديا إيفانيفنا. هي كانت تشتغل مع أبلميد بس هو قال إنه ما عاد بده إياها تشتغل عنده. ايه عرفت، السكرتيرة. تعال معي. إيه يلا. هذا هو مكتبها. شكراً كتير. ليديا
هذا أنا. ليديا، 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 شو صاير لك؟ قومي معي، قومي. حبيبتي يا ليديا، ما في حدا هون؟ ساعدوني، ما في حدا عم يسمعني؟ بدي منك تجيب لي كل المعلومات عن حركة البضاعة آخر 6 شهور، لأنه بكرة لازم أبعت تقرير مفصل. بأمرك مصطفى بيك، رح اهتم بالموضوع. لا، أنت هلأ اهتم بقولي خان، خليه يبطل هالمسخرة يلي عم يعملها ويبطل مشروب قبل ما توصل عروسته وأبوها. أنا رح أعمل كل شي بقدر عليه. ما بعتقد إنه قولي خان بيك رح يسمع نصيحة مني. قد ما فيك كبر له القصة لحتى يفهم عليك. سمعت العيلة معتمدة على هالشي. حدا يساعدني؟ لك وينكن يا عالم؟ شوفي وينكن؟ بنتي، حدا يساعدني؟ لك وينكن يا ناس؟ أكيم، أكيم أنت مانك هون؟ بيترو؟ وين البنت قلي؟ يا صديقي، ما بعرف انت ليش معصب، الناس بتقول مرحبا بالاول. جاوبني على قد السؤال، البنت وينها؟ اي بنت هي؟ يلي هاجمتوها من كام يوم. التركية قصدك؟ شبهها، لا تقول انها اختفت. شوف لقلك احكي وين البنت ولا تضيع لي وقتي. هي السكين لقوها عندها بالغرفة. انت شو عم تفرجيني؟ جماعتي معهم سكاكين حقيقية، مو شايف انه هي لعبة؟ انت ما بتعرف شو عم تعمل. انت رح توقع حالك بمشكلة، وفي ناس كتير رح تزعل منك، وهدول الناس كتير واصلين. وعلى فكرة هن الناس حقودين. عن جد؟ ايه، إذا ما بدك يأذوك أو يدمروا لك حياتك بنصحك إنك تحكي وين مخبيها. انا عن جد بقسم لك انه ما لي علاقة، وليش لحتى اخبيها اذا هي وعدتني انها رح تعطيني المصاري؟ يعني ما بتعرف أي شي عنها؟ فيك تسأل عنها واحد هون بيعرفها. قول. هلا اذا قلت لك اسمه هو رح يزعل ورح يكلفني كتير لأقدر صالحه. وقديش بدك؟ مو كتير، 100 روبل. 100 شو؟ 100 من شان الاسم بس؟ طيب خلاص، 50 بكفي. اسمع أكيد ما تعصبني، خود 25 بكفوا. وهلأ احكي مين؟ التركي اللي اسمه قبل ميد. لا تكون حكيت لقبل ميد القصة. انت بتعرف شو عملت؟ بهي العملة ممكن انه هلأ تعلق حرب كبيرة بسبب غبائك وطمعك. حرب؟ ايه، وحرب كبيرة كمان. ولما رح يبلشوا التحقيق رح يوصلوا لك أول واحد. هي جريمة، ورح تتحول من قصة صغيرة لفضيحة دبلوماسية. طيب أنا شو لازم أعمل؟ ماشي، رح حاول على قد ما بقدر ما ينجاب اسمك بالتحقيق، بس انت لحالك بتعرف. ضبن لهالمصاري، خلينا وحدة بوحدة. أنا بساعدك وانت بتساعدني. طيب شو المطلوب مني؟ قلي. في وحدة عم توجع لي راسي كتير، على الأغلب انت وياها بتعرفوا بعضكم، اسمها أولغا. في حساب بيني وبينها لهي الواطية. شو رح تعمل؟ اسمع، أنا ما رح أقتلها إلا إذا كان هذا الشيء ضروري. شو صار لك؟ ما حدا طلب منك إنه تعمل هيك شيء. بدي منك بحبش وراها، وإذا قدرت تلاقي شيء بماضيها تحاول إنك تنزع سمعتها قدام السفير التركي، لأنه يلي اسمها أولغا ساحرته وأخذت له عقله. تمام، أنت بتأمر. شوي
إيفان على شو مهلك صاير؟ على مهلك. ليش هيك عملتي يا بنتي؟ بالعربية. مو كانت تشتغل عندها؟ لازم على تعرف شو صار لها. ايه بس بعتقد الموضوع له علاقة بالحب. هون في واحد حقير لعب بعقله وأنا نبهته وما ردت علي. هالبنت أكيد حابب. شو اسم هالشخص؟ أعطيني اسمه بس. بترجاك وديه على الدكتور بسرعة هلا، هذا المهم. طيب بسرعة لو سمحت. إيفان بسرعة. امسك لها راسها. البوابة، افتحوا البوابة. مصطفى بيك واقف عم تستنى حدا؟ لا لا بالعكس، نحن كنا عم نودع. ايه صحيح، وين أولغا؟ أولغا ضلت بالبيت. وليش بقى؟ طيب قالت ايمت رح ترجع؟ ما بعرف، ما قالت لي أي شيء. مصطفى بيك بدي أسألك، قلي وين يلي قطعت البحر مشانه لحتى أجي لهون؟ أنا ليش لهلأ ما شفته لقولي خان؟ قولي خان. قبل ميد ليش واقف بعيد؟ قرب لعنا. شوفي، قبل ميد رح يحكي لك القصة بعدين. للأسف هلأ أنا مشغول كتير. أنا رح روح استناك بمكتبي. أنا مضطر أمشي. أنا ليش لهلأ ما عم بقدر شوفه لقولي خان؟ اسمعي يا خانم، الموضوع انه قولي خان زعلان كتير على بعده عنك، وتلبك لما عرف انه بده يشوفك ومرض. ايه لهالدرجة هو متأثر، والدكاترة قالوا انه صاير معه حمى الحب. معقول هذا يلي صاير معه؟ معقول. ما توقعت هالشي من قولي خان. بتشكرك على صراحتك. لا العفو، لو سمحتي بدي اطلب منك ما تخبري حدا، لانه اذا عرف قولي خان اني خبرتك بهالشي ممكن يصير معي مشاكل وما اخلص. لا تقلق، ما رح يصير معك شي. كتر خيرك. وانا بتوقع انه بكره رح يقدر يشوفك. بكره بيكون تحسن. وهلا تفضلي لجوا، تفضلي. اهلين وسهلين. قولي لي أيقول كل شيء تمام؟ طبعا بابا، كل شي تمام والأمور ممتازة. عن جد أنا كتير مبسوطة، وبكرة رح أشوف قولي خان. أنا مو عاجبني هون أي شيء. ليش شو في هون؟ اليوم بالممر في واحد من الواضح إنه روسي كان بده مساعدة، ومن كتر ما صوته عالي خفت أطلع من الغرفة. ما بعرف شو ممكن يكون هالشي. أنا حاسس إنهم مو مبسوطين بجيتنا، ما استقبلونا منيح ومو عاجبني تعاملهم معنا. بعدين وين قولي خان؟ قولي خان في عنده شغل. إذا قولي خان مو موجود فجيتنا طلعت على الفاضي. أنا بعرف إنه دولتنا عم تمر بظروف صعبة، وسفاراتنا برا بيتأثروا كتير بوضع البلد، بس أنا بعرف إنه حضرة السفير مصطفى عم يدير كل شي بنفسه. مصطفى بيك ما صار له زمان واصل، ومتراكم عنده شغل ضروري كتير، وهلأ ما عنده وقت للضيوف. بس يفضى شوي أكيد رح يقابلنا ويهتم فينا. بيكون منيح إذا هيك، لأني بلشت اندم لأنه قبلت معك وطوعتك وإجيت على هالبلد. أنا ماني مبسوط. تفضل قلي شو هاد؟ مو معقول الشيء اللي عم يصير هون. مين هي اللي انتحرت؟ هي بتكون بنته لإيفان يلي إجا لهون معكم. وشو عم تعمل هون بالسفارة؟ أنا وظفتها من فترة قصيرة لحتى تساعدني بشغل المكتب. شو اللي عم تقوله؟ ليش ما في عنا موظفين؟ بعد سفر إيفان وضع عيلته صار صعب كتير، لهيك كنت عم ساعده. يعني أنت كنت عم تعمل خير مع عيلة إيفان، لأنه عنا هون جمعية خيرية، ما هيك؟ اسمع لقلك، كلنا موجودين هون بس لحتى نخدم بلدنا تركيا. تركيا ولا شيء تاني غير بلدنا. إذا ما فيك تعيش بلاها التقي فيها برات السفارة.
لا تقلق مصطفى بيك لأني طردت من هون. شو اللي عم تقوله؟ مشان هيك قررت تنتحر؟ طبعا اللي لا. لك شو؟ كل شيء ممكن يصير بحياة صبية صغيرة ما عندها خبرة أبدا. ممكن تكون على خلاف مع أهلها، ويمكن حتى علاقة حب فاشلة أو عاملة علاقة مع حدا، وممكن تكون حامل. اللي بدي افهمه انه ليش هون بالتحديد؟ شو ما كان في محل تاني توظفها فيه غير بمكتبك؟ نحن هلا مو ناقصنا نعلق مع الشرطة. معك حق بكل شيء، وأنا بوعدك إني رح خلي هالحادثة تحت السيطرة. لا بدي يكون في أي تبعات لهي الحادثة وأوقع بمشكلة. هلا بدي أشوف قولي خان، روح جيبه. هاد انت هون؟ منيح التقيت فيك لاني رايح جاي عم دور عليك بكل محل. نعم. ما حدا بيساعدني غير انت. أنت بخصوص نفس السؤال؟ ايه طبعا مثل ما اتفقنا قبل. بس المشكلة هي إنه الرسالة مو جاهزة. كيف مو جاهزة؟ يعني اليوم كان في عنا شغل كتير وما فضيت بنوب، لسه ما فتت على مكتبي. أنا بعرف هالحجج كتير منيح، وعلى فكرة أنا ماني إنسان نكرة، إذا ما بدكم تعطوني إياها بتقدروا تقولوا لي هالشي من الأول وخلصنا. ليش لحتى ما أعطيك إياها؟ أنا بدي أعطيك رسالة التزكية بأسرع وقت، بس لخلص شغلي فوراً رح أقعد على مكتبي ورح جهز لك إياها. وقديش لسه بدي استنى؟ عندي فكرة، رح أعوضك عن كل هذا الوقت، لهيك أنا مستعد أعرض عليك هلأ صفقة رح تكون رابحة. شو رأيك بهالعرض هاد؟ شوفي، انت كأنك تعبانة. ايه الوجع بقلبك ولا شي تاني؟ ايه قلبي. لحظة رح أجيب لك كاسة مي. لحظة. تفضلي اشربي شوية مي. شكراً إلك. يمكن لازمك تشربي شي شغلة أتقل لحتى تنشطي قلبك. لا مو هيك بنوب، بس حاسة قلبي كأنه مقبوض شوي. قلبك مقبوض؟ ايه. ليش لحتى ينقبض؟ انتو شغلكم ماشي وبنتك أمورها منيحة وكل شي تمام. مزبوط، بس هلأ قلبي واجعني على ليديا. يا ترى كيف أمورها؟ قبل ميت بضل شخص ما بينوثق فيه. بهالمناسبة قبل ميد امتى اجا لهون آخر مرة؟ ما بتذكر منيح، اجا بسرعة وراح من هون فورا. شو هالحظ هاد؟ مين انتو؟ وشو بدكن؟ يا خانم أعطيني مفاتيح المستودع. لمين؟ بعتنا قبل ميت بدنا ناخذ المرة، يلا بسرعة. وأخيراً خود وطلعها بلا ما حدا ينتبه. ماشي. رجع لي اياهم بس تخلص. منيح انه خلصنا من هالمصيبة. يلا يلا. على مهلك شوي شوي. ايه مين هذا الشخص؟ انت ما دخلك، روح على شغلك احسن لك واتركنا عم نشتغل. وانا عم اسالك مين هذا اللي معكم؟ أكسانا؟ اتركوها احسن لكم. بعدوا قلت لك ما عنها. تدخل. هون بعد انت كمان. أكسانا تعي.
أكسانا يلا يا شباب خلينا نفوتوا لجوا. خرسي ولا حرف، اسكتي. على السريع يا شباب، غطيه يلا. بالقش مشان ما يبين. يلا بسرعة. يلا هي داريا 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 داريا، هذا أنا. قومي داريا. شو بكي؟ هذا أنت إيفان؟ إيه هذا أنا. داريا عن جد أنت إيفان؟ داريا إيفان حبيبي. داريا اشتقت لك. يا روحي أنت إجيت، شو هالمفاجأة؟ اسمعيني بالأول. تعرف؟ استني شوي، خليني نحن آخذ هون نفس. بلاك، نحن بلاك مثل يلي مربطة داريا، إيديه. داريا اسمعيني شوي، بدي أقول لك ما شيء مهم. بتتخيل شو صار فينا. بدي أقول لك شيء ضل مهم، معنا. خليني أحكي بس. ما رح خليك تروح على أي مكان بلاي. ما في أنا رح فرحة، روح اسمعيني معك على شوي. أي مكان. داريا في عنا أنا مصيبة. كثير فرحانة لك في عنا برجعتك مصيبة، لإلي. عادي واسمعيني. في عنا مصيبة، بنتنا يا داريا، بنتنا الوحيدة يا داريا. عن أي مصيبة لك عم تحكي؟ قطعت شرايينها، قطعت شو شرايينها يعني كلهم يا قطعتها؟ داريا. شبها أنا بنتي. شفتها بعيوني شلون منتحرة، شبها. شفتها. إيه؟ شبها؟ لا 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 شبه ليديا. اسمح لي انا اشرح لها الموضوع بهدوء، لانه بهي الطريقه صار مع ممكن ليديا؟ نجيب لها سكته شو عم دماغيه. تحكي انت؟ بنتك لساتها عايشه وهذا اسمعيني هو داريا. المهم. مع انه انقاذها كان مهمه كتير صعبه إيه واشبه مزبوط. بمعجزه. كوني مطمنه رح تتجاوز مرحله الخطر، مع انها خسرت كتير دم بس جسمها قوي ورح تتجاوزها؟ تقاوم. أنا لازم أروح لعندها. لا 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 داريا لا لا اسمعيني لا. شوي. انا باكد لك ما في داعي تروحي هلا، هي بالمستشفى والدكاتره كلهم موجودين معها، وانا دفعت رشوه لحتى يعتنوا ويهتموا فيها. وجودكم معها ما رح يساعد ابدا. صح حبيبتي، هالشي مزبوط. نحن ما فينا وكيف نساعدها. هي هنيك وأنا هون، ليك ما أنا في داعي لازم تروحي أروح هي لعندها. هلا بكل الاحوال لساتها ما واعيه. ماشي ليديا. شو بك؟ داريا داريا حبيبتي، شو واقف عم تعمل؟ تصرف. مين اللي عم يدق؟ افتح البوابة، جبت لكم الطحين. وليش هيك متأخر؟ خرب الدولاب على الطريق. بدك مساعدة؟ ما في داعي، كلهم كيسين طحين. مفاتيح المستودع مع الخانم، خدهم ونزل الحمل هنيك. ممكن تشرحوا لي ليش لحتى تعمل بحالها هيك؟ وشو بيعرفني أنا؟ قبل ميد قال لي إنه في مين لعب لها بعقلها للبنت وأنت ما بتعرفي. شلون هيك؟ بس ما حكت لي هيك شي من قبل. شلون هيك؟ لك أنت أمها ولازم تنتبهي على بنتك. وشلون بدي انتبه إذا أنا كنت لآخر الليل هون عم بشتغل، وليديا عندها بلميد وأحياناً ما بتنام بالبيت. ولك أنت شو عم تقولي؟ شلون أصلاً أنت بتسمحي لها تعمل هيك شيء؟ أنا على شو ولا شو بدي لحق كل هالشغل فوق راسي وحضرتك؟ بعد اذنكم انتم هلا لازم تطولوا بالكم، لانه هالموضوع طيب مو وقته أنا اللي ابدا. بدي أسألك، لو في عندك بنت كنت بتسمع لها إنه تسهر للصبح وما بتعرف مع مين؟ هو انا ما عندي بنت والا شو قصدك تسهر؟ ليديا كانت عم تشتغل لتساعدني بالمصروف. شي حلو. مساء الخير، بدي مفتاح المستودع، جبت الطحين. وأنا آسف على التأخير. طحين؟ بس بظن المستودع مانو منيح. وين بدي حطهم؟ شو هذا اللي عم قوله؟ طبعا المستودع منيح، بس استنى دقيقة شوي. إيه؟ هو ما رجع المفتاح اليوم. طيب انت حط الطحين جنب المستودع ونحن منشوف شو بدنا نعمل فيه. كيف هيك؟ بدي حط الطحين على الأرض؟ حبيبتي ليديا، شو هذا يلي عملتيه بحالك؟ معقول هيك يا بنتي؟ ليش داريا. بدك تروحي وتتركيني لحالي؟ اهدي شوي. روح داريا. لانه الطحين مو مهم هلا ابدا. انت روح شو بدك تسوي فيهم. يلا داريا حبيبتي، خلص روقي يا حبيبتي، روقي شوي. داريا البكي ما رح يفيد. حبيبتي أنا بترجاكي تهدي شوي، بترجاكي حاجة بكي، مشاني لو سمحتي بترجاكي.
غريبة، مو قالت إنه المستودع مقفول؟ إذا بعرف مين عمل هيك ببنتنا ليديا رح أخنقه لهالحقير بإيدي هدول وأخلص منه. طيب ليكي داريا ممكن تكون قالت لك شيء أو لمحت لك. تذكر يا حبيبتي تذكري. ايه تذكرت. شو رأيك؟ نسأل بيترو، لأنه بالفترة الأخيرة كان يحكي هو وياها كتير، بلكي بيعرف أي شيء عنا. طيب رح نسأله، أكيد رح نسأله، لا تاكلي هم. شو في؟ خلص لا تقلق، هلأ بنشرب مي. يلا يلا، شو عطشان يا روحي.